ارحمنا يا الله بعظيم رحمتك، نطلب إليك فاستجب وارحم. المقدسة وهذه المدينة وسائر المدن والقرى والأديرة من الجوع والوباء والزلازل والغرق والحريق والسيف، ومن غارات القبائل الغريبة والحروب الأهلية والموت الفجائي، ومن أجل أن يكون إلهنا الصالح المحب البشر شفوقاً رؤوفاً ومتعطفاً، ليصرف ويبعد عنا كل غضب يثور علينا وينقذنا من وعيده العادل ويرحمنا. وأيضاً نطلب من أجل أن يستمع الرب الإله صوت تضرعنا نحن خطأ ويرحمنا، لأنك إله صالح ومحب للبشر، وإليك نرفع المجد أيها الآب والابن والروح القدوس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين.